عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد في قناتي وقناتكم مغربية في اسطنبول. كيف ما كتشوفوا، هذه المنطقة هي منطقة ييني كابي مع بالليل. دابا شوفوا هاد منطقة ييني كابي. هاد الفيديو خاص بالناس اللي باغيين يمشيو للصبيحه. الصبيحه كيركبوا من المترو من هنايا، غادي نمشيو لجهة المترو. ها انتم شوفوا دايرين هنا غير الخلا والقفار، خلا والقفار، خلا والقفار. ها شفتوا؟ ها انتم، ولكن دايرين هاد الجسر كبير مع الضو الليل، هذاك الشيء علاش. ها انتم الناس اللي غاديين باغيين يسافروا، شفتوا؟ شوفوا الجسر كيفاش دايرين ليه. المهم انا غادي نمشي لجهة المترو وغادي نوريكم تركبوا في ديال مارماراي. غادي نوريكم plaque وكلشي، كيفاش غادي تركبوا، بشحال غادي تبوانتيو. المهم هنا غير برا ديال ييني كابي. ييني كابي راها قريبه لاكساراي. ها انتم هذه هي المحطه. ها انتم ها العلامة ديال المترو، شفتوا؟ هي هاد الفوقانيه، ها هي فين مكتوبة ييني كابي. ما كتبانش مع داك الشعا ديال البوله، ما كتبانش. هي شعل فيها الضوء. المهم كتجيو من هنا، كاينين شحال من بلاصة كتركبوا منها. ها هي مترو اسطنبول، شفتوها؟ غادي نوريكم مناش تركبوا. ها انتم ما كتبانش هاد ييني كابي وهذيك ديال المترو، ها ياك مع شعل فيها الضوء ما كتبانش مزيان. المهم غادي تجيو تركبوا من هاد البلايص، انا نوريكم منين. ها هي الناس جايين من المطار، غادي نركب من هذيك البلاصة، غادي ننزل ونوريكم. شتا راهي في مكتوبة ييني كابي station، نصوروها. ها هي، غادي نحط لكم الموقع ان شاء الله، نحط لكم موقع. غادي نهبطوا دابا. المهم ها هي ييني كابي station، كتهبطوا هكا مع الدروج، وها حنا غاديين مع الدريجات ونوريكم كيفاش غادي ديروا تركبوا. ساهله ورخص من الكار، خصكم تعرفوا راهي رخيصة على الكار. ها انتم شفتوا راه الناس كيجيو من المطار، حيتاش هاد المحطة راها كبيرة. ها شوفوا المحطة قداش، شفتوها؟ ها هي هذه مرمره، راهي يعني كابي مرمره. هذيك فين كتشارجيو كارطه، كارطه انا عندي مشارجيه. المهم ها هي مرمره، غادي ندخل. كتركبوا من هذيك الجهة، راهي غنشوف كارطه واش فيها. بغيت نشوف كارطه ديالي، شتو ها الناس بشوانطهم. ها هي بلاصة الكارطه، غنشوف كارطه واش عندي فيها الفلوس. خليكم معايا، غادي نشوفوا الكارطه واش فيها. İşleminiz yapılıyor. Lütfen فيها 54 ليرة. ها هي هانتوما هاد البلاصة كيخرجوا منها، وغنوريكم واحد البلاصة اخرى. ها انتم كما قلت لكم الناس جايين من المطار. ها هما هاد الماكينات كتردوا فيها الفلوس حتى نركب، حيت غنركب جوج محطات ونوريكم كيفاش ديروا. هادي كيردوا فيها الفلوس، هادو كيقطعوا باش كيدخلوا لداخل. شوفوا المحطة شحال كبيرة، شفتوها؟ محطة كبيرة. شوفوا السقف ديالها كيفاش داير المحطة. شفتوا محطة؟ هذا هو ديال مرمراي، شفتوا؟ يعني ها المحطة كبيرة. هنا فين كيبوانتيو، هنا من غادي نبوانتي باش غادي ندخل، لكن كنتسنى واحد السيدة صاحبتي تجي ونمشيو ديك الساعات. محطة كي دايرة، ها غنوريكم فين غادي تنزلوا. هانتوما غادي نوريكم حيتاش داروا direct للمطار، هذا كيديك direct للمطار. شتيها؟ هذا كيرازلي، لا. ينيكابي هالي شيشانة تقسيم. لا ماشي هذا، صبروا تنزل تحت وغادي نوريكم فين. كيف ما كتشوفوا حنا غنبوانتيو 19 ليرة باش بوانتينا وغادي نمشي، ولكن غنركبوا غير شي جوج محطات ونبدلوا ونرجعوا الفلوس. غنوريكم كيفاش ترجعوها. صافي غادي نهبطوا دابا، راه ساهل المترو تمشيو فيه. شوفوا غادي نهبطوا لتحت دابا وغادي نركبوا في المترو. غنوريكم المحطة اللي غادي، المهم غنركبوا من ينيكابي دابا، والمحطه اللي غنزلوا فيها غادي نوريها لكم باش تعقلوا مزيان. غنزلوا في هذه المحطة، عقلوا عليها. ها هي، غادي ندير لها صوره باش نخليها عندي. هذه اللي غنزلوا فيها. ها انتم المترو جا، كما كتشوفوا غادي نطلعوا في المترو. المحطة اللي غنزلوا فيها غادي نوريكم كيفاش ديروا ترجعوا الفلوس، وديك الساعة تخليكم معنا. غادي نطلعوا المترو باش ما نصوروش الناس حسومه. ها انتم نزلنا حنا دابا من المترو وغادي نطلعوا دابا الفوق. غنزلوا لتحت. هي المحطة، غنصور لكم المحطة باش تشوفوها. اصلا صورتها لكم لها. ها هي، شوف ها هي المحطة باش تبان مع الضوء. ها هي سميت المحطة، شفتوها هي هذه. راه غادي نحط لكم الموقع. ها المترو كيف ما كتشوفوا. غادي نعاودو نمشيو لتحت، غنهبطوا مع الدروج، غادي نقطع حتى نوصلوا لتحت باش نوريكم، ما نطولش عليكم. شوفوا غتمشيو هاد الطواله بحال هكا، ملي كتنزلوا من دوك الدروج غتمشيو الطواله. ها نتوما صافي، حنا غادي نخرجوا، غادي نمشيو نرجعوا الفلوس في الكارطه باش نقطعوا لبلاصه اخرى، نقطعوا اللي غيمشي للصبيحه direct. ها نتوما شوفوا غادي نخرجوا من هادو، ها شفتوهم، غادي نخرجوا غادي نمشيو نردوا الفلوس في هاد اللعيبات. ها هما شوف، ها انتم شوف علاش ما رجعاتش. ها انتم غادي نمشيو رجعنا في هذيك، واخا كتبقى تغوت هنا. صبيحة ها بوريا هاد شتا راه رجعت الفلوس. صافي حنا دخلنا من هنا. صافي هي المحطة كيف ما كتشوفوا، station هي هذه، هي شفتوها صبيحة راهي في المكتوبة. صافي غادي نهبطوا دابا. صافي غادي نمشيو هنا هكا. شوف صافي عرفتو كنزرب، كتمشيو مع الطواله كتبعوا الناس فين غاديين. راه مكتوب على الصبيحه كولان، شفتوها ها انتم كيبان لكم هنا، كتبان لكم هاد الدورة ها هي غدوروها ناري. صافي غادي نهبطوا لتحت عاوتاني. عرفتوا شحال ديال الدروج، ولكن راه لتحت. ها هي ديال المطار، شفتوها ها هي هافاني. صافي هنا غادي نتسناو المترو حتى يجي. كاينين الناس غاديين للمطار، الدنيا عامرة. ها هو المترو جا، غادي نركبو في المترو دابا. صافي دابا غادي نركبو، ملي غنوصلوا الصبيحه نقول لكم احنا في الصبيحه. اعزائي الاحباء احنا وصلنا للصبيحه غولام. صافي حنا وصلنا، ها هي الطوال اللي غادي نضربو حتى المطار لداخل. المهم هذه هي الطريق. نتمناو يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوش تابوناو في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ناس كتبوانتي. هاي هاي هاي، هانتوما غنعبيو الكارطه فيها الجليرات. İşleminiz yapılıyor. Lütfen هانتوما شارجيناها. kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. فيها 50 Lütfen ليرة، كانت bekleyiniz. فيها جوج اثنين Kart وخمسين. yüklemeniz gerçekleşti. زدنا في التفتيش، حنا غاديين طالعين، خليكم معنا. كيف ما كتشوفوا ها المطار وصلنا ليه، هذا هو مطار الصبيحه، صبيحة غولام. صافي ها حنا وصلنا، وريناكم كيفاش تركبوا بالمترو. يلا نخليوكم، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. لا عجبكم ما تنساوش تابوناو في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ومع السلامة.